هدف وهدفين في الشوط المباراة الأول، وبعد ذلك تسمح مشاركة نيمار وظروف ممكن مريحة أكثر بالنسبة للهلال. كريستيانو رونالدو كابتن فريق النصر العالمي يقود الفيرق الأصفر الصفراء والزرقاء في ديربي لا يحتمل الانتظار. سنمر إلى استعراض تشكيلتي الفريقين المدربين البرتغاليين، جيزوس للهلال ولويس كاسترو لفريق النصر. إذا لحظات تاريخية، رونالدو والسلام الدوسري، رضوان جيد أمامنا، 44 عام، نال الشارة الدولية منذ عام 2009. كل الخوف من الهلاليين من الأسطورة رونالدو في كل لمس الكرة. رونالدو في خط الهجوم، أكبر هداف في تاريخ الكرة العالمية على مستوى المنتخبات، على مستوى الأندية، عملاق الكرة، سلطان بكل ما في الكلمة من معنى كريستيانو رونالدو. كرة ترجع لكريستيانو رونالدو. الآن هجمة نصراوية، رونالدو على اليسار بجانب ساديو ماني، يلعب مع السنغالي اللي يوزع رائعة. نوزوفيتش، النصر أفضل من بداية المباراة، بدايته كانت صعبة لكن الآن أفضل. مخالفة ضد كوليبالي لصالح كريستيانو رونالدو.